السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. كما وعدتكم، درت ستاتي في الجروب وقلت لكم باللي غادي نوري لكم البروغرام كيفاش تقراو في التخصصات وكاع في اللغه الفرنسيه اللي حابين يديروا اللغه الفرنسيه. بصح قبل هذا حبيت نقول لكم باللي كلشي بارك عليكم الباك. داير به الباك كلشي بارك عليه، والباك سي با دوني ا تو الموند. مي كاين وحدين خاوتنا في الجروب خسروا كاع. كاين انا نادم، ما تقلق ما والو. كاع خسرنا الباك، وكاع شفنا هذاك كشغل، كاع شفنا هذاك الانحطاط النفسي. كاين صحابك وكاع طلعوا كاع كشغل تغيظك وكاع فاهم. مي هذاك شو يقول لك، كاين يقول لك باللي قدر الله ما شاء فعل. قدر الله، سي با لا فين دي موند، ليست نهايه العالم. كاين فرص وكاين معاهد تاع التكوين. وانا بيرسونالمون ندير فيديوهات على هذا شغل التخصصات، كيفاش انت خسرت الباك تروح تانسكري في معهد ومام طو تفوت كونديدا ليبر. لا كاع ما تضيعش عصفورين بحجر. صافي. نطرقوا دروك الشغل اللي ربحوا الباك وهم حابين يديروا التخصص تاع اللغه الفرنسيه. صحيح. بون، عندك كي تدخل اللغه الفرنسيه ان شاء الله بربي، غادي تلقى دي موديول في كاع في اليونيفرسيتي. دير حسابك اليونيفرسيتي مش كيما الليسي. غادي تلقى وحدين كبار، غادي سا ديبون واحد شيخ قراك يقرا معاك. بيرسونالمون صرات لي انا، قرا معايا واحد شيخ زايد في 1956 ولا 57 يقرا معاك. انت زايد في 2003 تصيب واحد قاعد معاك زايد في 1957 نورمال. خصو الجامعه، اليونيفرسيتي يقولوا لها الجامعه، اسم على مسمى. تلقى من كاع الاجناس. سا ديبون شنو يجي يقرا معاك. حنا كانوا يقرا معايا من الجنوب افريقيا، ما فنزويلا ما كسموها هذيك. صحيح، ماشي فنزويلا، لا، شغل لافريك دو سونتر، السينيغال، كونغو، هادو. سا ديبون اللي دايرين علميين وكاع. سا ديبون يجيك من فنزويلا. الا كنت دير استي في السيونس يجيك من فنزويلا، يجيك من كونغو، يجيك من سا ديبون. هذه جامعه. المهم حنا ندخلوا في لا لونغ فرونسيز. كاين دي موديل هذه تاع لي موديل هادو تاع في ديبارتمون تاع لا لونغ فرونسيز تاع مستغالين. هي على حساب الديبارتمون تاعكم. الا كنت في شلف ديبون ما يبدلوا لكم البروغرام. مي كاين دي بروغرام، كاين دي موديل يبدلوا لكم لي موديل. كاين دي موديل فوندامونتال وكاين دي موديل سكوندير كيما يقولوا. بون، كي تدخل غادي تقرا دي موديل من بين هاد لي موديل هادو. صحيح، لينغويستيك. غادي كي تدخل لا لونغ فرونسيز انسكريتو كاع قبلوك منها طبطب كلشي بريكلي، تدخل تقرا لينغويستيك. شنو هي هذه لينغويستيك؟ هي علم اللغه. علم اللغه فيها تيارات، فيها التيار الوظيفي، الفونكسيوناليزم وال ستركتوراليزم لينغويستيك جينيرال ومنا. صحيح. زيد عندك غرامير مش كيما كنت تقراها في السيام ولا الليسي، شويه افونسي. صحيح، افونسي شويه. عندك ليتيراتور ادب فرنسي، تقرا لي كورون ليتيرير، تقرا على لي رومون، تقرا على واحد لي شيما وكاع شغل المخططات تاع الليتيراتور وكاع. زيد هنايا عندك سيفيليزاسيون تقرا الحضاره ولا تقرا الحضاره تاع فرنسا وتاع لوروب، وخصوصا فرنسا. شارلومان، لونتيكيتي. شارلومان كي تسمعي شارلومان غادي يضرب لك في راسك باللي كاينه وحده اسمها شارلومانتي في الجزائر. صحيح، شارلومانتي اسمها جا على اساس شارلومان بكري تاع فرنسا. كان قال فرنسا هذا كان شو غوا ولا ماشي كان، راني عاقل مليح. المهم عندك هنا تقرا سيفيليزاسيون الحضاره الفرنسيه ومع لا كولتور. سيفيليزاسيون اي كولتور يسموها دو لا لونغ دو فرانس. تاع فرنسا لي غير وكاع الحروب اللي كان اللي المهم دي موديل هكا. زيد عندك فونيتيك هي هذه موديل
سي ان موديل فوندامونتال كشغل موديل اساسي في لا لونغ فرونسيز، ها، في لا لونغ فرونسيز موديل اساسي، صحيح، ماده اساسيه كما يقولوا. هذه شي لا تقرا على الحروف بصح قراءه علميه. مثال حرف ما، كاين حروف اللي يخرجوا عن طريق الانف، الصون تاعهم يخرجوا عن طريق الانف، سموهم نازاليتي و نازاليتي والزاويه ما على باليش كسموها، مهم نازالي نازال والزوجه نسيتها. صاي تقرا على لي كونسون لي فوايل، تقرا على ايتود دي سون، ايتود دي سون فونيتيك ولا ايتود فونيتيك تاع لي سون، صاي برونونسياسيون، صاي لا برونونسياسيون كيفاش تنطق الكلمه، صاي. مثال كيكون مثال يكون اس اونتر دو فوايال كي تنطقوا منها واحد بصح افونسي، افونسي هنايا، صاي. ليسونسيال تكنيك ديكسبرسيون اكريت، هذه تقرا كيفاش دير دي لتر، كيفاش تكتب، كيفاش دير لا كونجيغيزون، كيفاش منا ماجيسكول مينيسكول وكاع. وعندك تقرا تكنيك ديكسبرسيون اورال، هادو كاع فيهم دي زيكسبوزي، هنا دير اكسبوزي، هنا دير اكسبوزي، هنا دير اكسبوزي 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 اكسبوزي، هنا ما ديرش اكسبوزي، صاي. هادو كاع دير فيهم اكسبوزي، دي زيكسبوزي وتطلع تبريزونتي اون فرونسي، بونجور ا توتي ا توس، منا وكاع، منا راك فاهم، راكم فاهمين نورمالمون، راكم فاهمين. بصح بعد هنا تقرا دي سيمستر 1 و 2، من بعد 3 4، من بعد 5 6، صاي تدي لا ليسونس 3، كاين لا ليسونس 1 2 3، من بعد تدخل في الماستر 1 والماستر 2. على كل حال تكنيك ديكسبرسيون اورال، هنا تولي تقرا على الاورال وكاع، اورال شي خط لك منا تبريزونتي روحك الاولى في الديبي وكاع، من بعد تولي تديكم دي زيكزارسيس كونسيرنون، دي زيكزارسيس تمارين في مجال تاع الاكسبرسيون اورال، التعبير الشفوي، تطلع في السبوره طابلو كيما هكا، تبريزونتي كاش حاجه ولا تقرا على حساب البروف دومونديها، على حساب ليكزارسيس وعلى حساب لاكتيفيتي اللي تقراوها. فيها دي زيكسبوزي اتونسيون، ها سا ديبو. هنا شي غايب تقول لك هنايا فيه تكنيك تاع دي روم، انا مانيش نخوف فيك ولا مي هي تطلب كيما هكا. بيتو تخرج ان بروفيسور دو لا لونغ فرونسيز، تخدم في الاداره كاع على كل حال. ربما هنا سيونس هيومان، سيونس هيومان هي علوم انسانيه باللغه الفرنسيه، تقراها موديل بصح ما تعمقوش فيه بزاف، فيها كحاجه سهله هذا الامر، صاي. حبس هنا ليسونس 2 كذلك ليسونس 3 اش تدخلوا يزيدوكم دي موديل زد تاع منا ديسيدي، صاي. تبغي نزيدكم نفهمكم بيان لينغويستيك وغرامير ليتيراتير سيفيليزاسيون فونيتيك تكنيك ديسبرسيون اكريت والاورال. سيونس ايمان مكاش مشكل، جو سوي لا باش تقراو افيك فورس ديتاي. نتمنى لكم النجاح في المشوار الدراسي في الجامعه، والجامعه سي با دوني تو الموند، ويعني الجامعه غادي تلقى الناس براويه، غادي انت متير تلقى واحد من صغالي، انت من صغالي تلقى واحد من العنابه، سا ديبون، سا ديبون، سي بون. غادي تلقى ناس براويه، غادي ما تلقاش صحابك تاع كسموه، ودير حسابك يقول لك باللي كشغل القرايه مخيره تاع الليسي، الجامعه غادي الشهر الاول ولا الشهر الاول غادي تكره، من بعد توالف، صاي بصح تتبدل العقليه شويه. اتونسيون، السلام عليكم.